نحن الآن على مشارف قرية ميمند. يقال أن هنا أول من سكن البيوت في إيران. لا يعرف بالضبط عمر هذه القرية، لكن تشير التقديرات إلى أنها وجدت منذ 8 إلى 12 ألف عام. نقترب أكثر من القرية لنتعرف على بعض أشكال الحياة قبل آلاف السنين. الصوت كما الصورة يبلغان عن مشهد من قديم الزمان. حفرت خاصرة الجبال، هذا الثابت فقط، فلا أحد يعلم هنا من أقدم على ذلك وكيف ولماذا. لم يكن الجمال بالضرورة هاجسهم، لكنهم بنوا مساكن أظهرت بعد آلاف السنين عظيم ما أقدموا عليه. ربما كان ذلك للتخفي عن الغزاة ومواجهة قسوة الطبيعة. في الشتاء عندما يكون الجو في الخارج باردا يكون داخل البيوت دافئا، وعلى العكس في الصيف يكون هنا الجو حارا لكنه داخل البيوت معتدلا. صاخبة هي الحياة في قلب الجبال، وتستحق انحناء من يزورها. لا تعلم سلمى شيئا عن تاريخ الأجداد، لكنها تتقن نمط عيشهم. هنا قبل آلاف السنين كانوا يخبزون، هنا كانوا ينامون، وهنا كانوا يخزنون مؤنهم ولا يزالون. لم يتغير شيء سوى العبادة، فهنا صاروا يصلون. لكن بساطة العيش هذه غزتها الحداثة في بعض جوانبها في الشكل فقط، أما الثقافة والتمسك بميمند فحية فيهم. على الأقل هذا ما تعتقده سلمى التي ولدت هنا في باطن الجبال وتقول إنها ستموت فيها. لا شيء يضاهي كل ما هو قديم. أنا أحب بيتي هذا كثيرا، ولدت فيه منذ 63 عاما، ولا أحد يعرف إلا الله كيف حفرت هذه البيوت وكيف ورثناها نحن. قد يكونوا محقين، فالغزاة ضللوهم في سراديب حمتهم طيلة هذه السنين، ومن يأتي إليهم سيغبطهم على حياة قل نظيرها، حياة بما فيها من غرابة أكدت أن باطن الأرض ليس للأموات فحسب. ليس كل غريب جميل، وليس كل جميل غريب، لكن الجمال هنا يكمن في الغرابة ذاتها. فهؤلاء أثبتوا أن في باطن هذه الأرض كذلك ما يستحق الحياة. عمر هواش، فلسطين اليوم، قرية ميمند، كرمان. وختاما إلى العناوين. إصابة واعتقال عدد من المرابطين